الله غادي نبداو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد، على اله واصحابه اجمعين. خواتاتي، ان شاء الله غادي نبدا معكم. عرفتي تنسمع شي تشرشر ديال الماء، عاد تنسمع جارتي بلا تتصبن الفوق في السطح وتيهبط مع الكوزينه، فشي تنسمع الماء تنقول منين تيهبط. المهم البنات، بسم الله، تبداو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد. المهم الاخوات، غنشارك معكم اليوم في الصباح خرجت، انتم خديتي البطاطا، الساشيات الاخرين. المهم البنات، انا غنصور هذا ونزيد لكم الساشيات الاخرين. راه جبت البصله الخضاريه والبصله، حيت زيد واحد الساشيه في يديها فيها البطاطا، وخديت واحد نص كيلو د اللوز باقي خاصني هكا السيطلات، بزاف ديال الحوايج ما عنديش، ما بقاش ليا اللوز. خديت نص كيلو ب 35 درهم، وخديت هذه ب 5 دراهم، وخديت هاد الملحة الحرة هذه ب 3 ديال الدراهم. كنت ناخذوها هي ب2 دراهم، درهم ونص، كل عرفتي كل خطره تاخدي. وهنا البطاطا البنات ب 14 درهم 2 كيلو، ب 7 دراهم الكيلو. وخديت البنات 2 كيلو ديال السردين، وانتم كما تتشوفوا ضروري نغسل فهاد الساشيه، تتجمع داك الزبل ديالو دغيا دغيا، ما تنبقاش من هي معاه. هنايا خديت 2 كيلو، يمكن نصو غنديرو كفته ونص، ولكن ما غنطيبوش اليوم البنات، هذا ماشي ديال اليوم، غير غادي نغسلو داكشي. وانا غنوريكم حتى الساشيه الاخرى شنو تقديت فيها، حيت تقديت البصله وداكشي، نسيت الساشيه والله الا. المهم هذا ما كان اخواتاتي، نتوما معايا. نسيت واحد الساشيه محطوطة هنا، نسيت هاد الساشيات البنات. بغيت نقول لكم على البصله حتى هي نسيت. المهم هذا الربيع البنات كما تتشوفوا، هنا جبت الربيع والكرافس، ها هو الربيع والكرافس. المعدنوس جبت بالزيت لانني غادي نخليه. هادو خمسة ديال الربيع، وهنا غادي ندير خمسة الربيع، غادي ندير ربعة ديال المعدنوس معاهم وثلاثة ديال الكرافس، هادو غيطحنوا ويتخلطوا. وهاد ثلاثة ديال المعدنوس غادي نقطعهم بوحديتهم يبقاو كما شفتوا. ايوا البنات، هنا جبت نص كيلو ديال البصله الثومه حتى هو غادي نصايبو. وهنا جبت هاد البصله الخضاريه، هذه زوينة البنات، الخضاريه هذه 140، 7 ديال الدراهم. ولكن البنات هذه البنات هانتوما، شوف شوف شوف، هذه البنات 260، هنا 2 كيلو 520، لانني محتاجاها، داكشي علاش جبت هذه، داكشي علاش جبتها وشاركت معكم. حتى هذا نسيت. هنا البنات جبت هاد البوطه ديال الكيلو هذه ديال الشباكيه لواحد الكليانه، غادي نعبر لها فيها. هادو البنات نتوما باش تعرفوا، هادو البنات راه 3 دراهم، تيخلي لينا ب2 دراهم ونص هذه الكبيرة. شحال الشباكيه مازال سلو، راه هي باكية غير ديك ديال درهم ونص. انا جبت كاع ديال 2 دراهم ودر، انا 2 دراهم ونص تدير. هنا خديت الميكه ديال الثلاجة البنات باش نعاون بها دابا، حيت les ziplocs عرفتي تقادا ليا. خديت هادي هكا باش نعاونو صافي، دايرة 7 دراهم ونص. هنايا فيها بعدا بزاف شوية، تتعاوني بها هكا الميكات شي حاجة لا بغيتيها. هنا كاغيط ديال الثلاجة ضروري البنات، عرفتوا البنات في القلي دابا ضروري تتقلي الحوت، تدي هكا بعض الخطرات les nuggets، تديري هكا بريوات، تديري اي حاجة للزيت هكا شي حاجة مالحة، راك عارفين نيشان هاد الكاغيط ديال الثلاجة البنات. المهم خديت انايا 3 ديال الدراهم، حيت الكاغيط ديال الكوزينة عرفتي تندير عليه بزاف. هذا نخليه هنايا باش ما تيتكرفش ليا، نخليه هنا يبقى نقي، نديرو بلاصة، ندير حتى هادي معاه. اليوم عندي بلاصة فين ندير ال papier cuisine وداك ال papier سميتو. هادو البنات خديتهم حتى هما، غنحتاجو مني دابا هكا فاش غادي نقاد فيهم ان شاء الله الربيع مع الحمص مع العدس، وتندير ليهم سميتو. هادو ضروري دائما عندي هادو البنات، ب7 دراهم الوحده، فيها كل 10 10، فهمتوا، فيهم 10 10. حتى هادو غنخليهم غير هنا حدايا، ما نخبيهمش لان محتاجاهم. مهم هنا هادشي اللي جبت، ما عرفتش ننسى عاوتاني شي sachet اخرى نبدا نطلع فيها نوريها لكم. المهم نتوما معايا ان شاء الله غادي نصايب الربيع وغادي نصايب الحمص راني مرقداه، وغادي نصايب الثومه نشاركها معكم. الثومه ضروري البنات، ترقد الثومه كاملة كما شفتوا. هانتوما البنات، هي كاملة هذه البنات، كاملة هذه غادي ترقد ان شاء الله بحال هكا. غادي نرقدها في الماء بيد ما ارتاحيت ليها. خاصني نرقدها ونرتاح شويه. راك تعرفوا بنادم يكون خارج للزنقه دابا، والله الا ولينا تنعيوي مع روسنا. غادي نرقدها ونطحنها ونوريها لكم. راه déjà عندي في القناه، ماشي اول مرة تنصايبها، déjà عندي في القناه. هذه البنات تترقدوها وتحيدوا لها القشور وطحنوها في ال hachoir ولا في اي حاجة بشوية د الملحة والزيت البلدية ولا الزيت العاديه. ديروا الزيت العاديه، دابا راه الزيت البلدية كاع ما كاينه، حنا اللي كنا نضلوا نطحنوا بها الربيع وداك الشيء راه ما كايناش. صافي البنات، هكا غادي نديرها فيها الماء ونرقدها ونخليها وترجع معكم ونوجد داكشي اللي قلت لكم. هذه راه زوينة البنات، حمراء، جبتها ب6 ديال الدراهم. غسلت كلشي البنات، رقدت الثومه، الحمص هو، العدس هو، هادو اللي غادي نحيدو. عرفتي اليوم راك انسانه من حاجة لحاجه، مهم تنحيدو شوية بشوية. دابا تقرب، انا عاد بديت تنصايب هذا الربيع. وكما قلت لكم هذا الربيع البنات، شوفوا انا دائما تنقول واحد الحاجة، هذا الربيع نصبوا به، خصنا نديري شوية شوية شوية، فهمتي؟ وانا اصلا ما غنديرش بزاف ديال الميكات، 5 6 د الميكات، هادو هما هذا هو الحساب ديال هادو البنات نصبوا بهم. ولكن ضروري واحد 2 معيلقات ولا 3 فيهم الربيع والكرافس، واخا غير الربيع والكرافس حتى 3 دويره، وتترميهم تتخليو ديك الريحة نقية. اشنو تندير؟ تنجيب ديك الربيطه ديال الربيع والربيطه ديال الكرافس وتنغسلهم ونشفهم ونلويهم في سريبيته ونديرهم في الثلاجة لتحت. فين ما تنهار تندير الحريره تنجبد مثلا بحال هكا عريش بحال هكا ولا جوج عريشات بحال هكا وشوية الربيع وترمي الحريره ديالي. انا البنات ما تنديرش كل نهار الحريره، بحال اليوم البنات درت الحريره، تندير انا الكوكوط ديالي الحريره فيها 5 يترو مع 6 يترو، صافي تنقسمها على النص، النص تندورو داك النهار ولا غد ليه تندور عاوتاني في الطنيجره، صافي ما تنديرش هذيك قوة الحريره. والا خليت شي مشيربه بقات مدورة لا غد ليه بعض المرات هذيك، ولكن اكثر انا بحال هكا تندير الحريره الجديدة، يعني الحريره جديدة هي ما تدورش، راه الحريره جديدة مادام قطعتي الربيع والكرافس والعدس وكل شيء ودايراه في الثلاجة. اذا الحريره لا طابت وبقات في الثلاجة وعاد دوري راه بحال. انا تنقول اللي ما ياخذ الحريره جديدة يدير كلشي جديد. اما اللي تيدير المعدنوس والكرافس في الثلاجة وداك الشيء، راه ديك راه تتسمى بحال طايبه مدورها بحال تماما، ما عندها حتى شي فرق. المهم هذا ما كان اخواتاتي، كما قلت لكم هي الثومه حتى هي نساليو، غنبدا بها هي الاولى من الربيع، خاص ينشف، تنبغيه ينشف داكشي علاش البنات تنبغي الربيع ينشف. ايوا هذا البنات راني غسلت داكشي، غسلت داك الربيع راه حيدتهم هنا، كلشي حيدتهم هنا. كما تتشوفوا هذا الروز البنات راه زوين، هذا النوع ديال هذا الروز، هادو سيكالا زوين، تيجي حتى هكا مع الخضرة وداك الشيء ما نقول لكمش، خاصكم تعرفوا لي الوقت والقياس ديالو، تيجي واعر. انا قلت لكم هادشي ما غاديش نطيبو لانني انا موجده دايرة، غندير شوية د الفريت وغادي ندير صدر ديال الدجاج. ها هما النيت هنايا البنات كما تشوفوا، هذا هو الغدا ديالي، ها نتاع الصدر ديال الدجاج وها الفريت فين حاطاه. غادي نديرو غير هذاك الغدا وصافي دغيا دغيا، ما غنديرش الحوت، الحوت غندخلو ال congélateur. شوفوا شرموله اللي نقصت، ما درت شرموله بالزايد ما شاء الله، تندير فلفله حمراء، فلفله حارة، ديك الخروب الحمراء السوداء اللي عندي مرقده حتى هي تنطحنها، والربيع باقي جديد، والثومه والعطريه والزيت البلدية والحامض، ما نقول لكمش. شرملت هذا الشيء وهاد والنص ديالو هذا جبت 2 كيلو، النص غادي المقله ولا الفران. وهذا ضروري انا تنبغي الطويجنات هكا البنات، هادو راه ماشي دايرة انا رمضان، راه هي درتو اليوم حيت ما كاين حتى شي واحد اللي ياكلو معايا داك الشيء علاش. بنتي ما تتاكلش الحوت في مرة، راجلي ما كاينش، ايوا صافي داك الشيء علاش غادي نحيدو. من لقيتو جديد، عرفتي راه هكا داير السردي جديد، ما كنتش غناخذو، مشيت نتسخر ولقيتو وخديتو. هانتوما البنات وجدت السرديل، شكون اللي بغى يشري البنات؟ راه هكا كنت ندفع شي les commandes بعض شحال هادي، راه كنت نصايب بحال هكا les commandes تندفعهم ديال انواع الحوتي، تتشدي وتطيبي بالشرموله ديال فاتي فاميليا اللي تيجي رائع. المهم هذا في ال congélateur، اللي بغى شي حاجة مرحبا به، الناس ديال كازا مرحبا بهم. انا تناخذ الحوت من عند واحد السيد، الا ما كانش الحوت مزيان ما تيبيعوش، معروف عليه، هو معروف. ما تمشيش تلقيه يوميا في ال marché، يوميا ما تلقيش، تلقيه جوج مرات ثلاثة في ال marché. هو اللي معروف في ال marché، في الراس ديال ال marché، هو معروف في الراس ديال ال marché ديال الحوت. تيكون الحوت هكا، ولكن هو دائما السردين ما كانش هكا عوج ديال السردين البلاد مزيان ما تيجيبوش. والانواع الحوت الاخرين تتلقيه عنده غير نهار السبت صافي، الحد ما تيجيبش، حيت عنده ال clients ديالو، الناس تيجيو من بلايص بعاد تياخذوا من عنده الحوت. وكما تتشوفوا السردين عنده واعر وصايبته، راك مازال تنعاود، راه ما صايبتوش انا باش نخبي رمضان، راه ما عرفنا ما كتاب غيتكال، ما كتاب دابا في هاد الايام غناكلو كتاب تاع رمضان غناخذو. المهم غندخلو ال congélateur، هو في ساعته تغسل دابا وتصايب. هاد الفليفلات وهكا درتهم باش ملي تنبغي ننزلو بحال هكا، مصايب la sauce، مصايبه كلشي، نقدر ندير دويرات خيزو ننزل هادو هكا. عاوتاني هذا راه مشرمل، بغيتي تقليه، بغيتي ديريه في الفران بحال هكا، بغيتي تهزيه ديريه في طاوه مع الخضرة راه تيجي بحال هكا مزيان. المهم هذا ما كان اخواتاتي ديال الغديوه ديالنا البنات، نتمنى تعجبكم. المهم وريتكمش الطريقه، ان شاء الله الطريقة غادي ننزلها في رمضان ان شاء الله. غادي نعاود هاد سميتو ديال سميتو، راه ما فيهم لا بيض لا والو، غادي يجيوكم رائعين بواحد الطريقة سهلة مع واحد السلطة تتمشي معاهم، واحد الطبق اللي غيكون كامل مكمول اللي تنديرو انا ب les pâtes بواحد السلطة تيكون خلاتها واحد السيدة سمات هاد ال plat هذا فاتي فود. قلت لي هذا هو ال plat ديال فاتي فود. قلت لها فود فاتي ماشي فود فاتي، فود فاتي، فود فاتي، فاتي فود. المهم هذا هو الطبق ديالنا اللي صايبت. كما تشوفوا العصير البنات ليا انا، بنتي ما تتبغيش داك العصير ديال الدار اصلا، هي تتاخذ عارفين النوع اللي شنو غتاخذ، كاينه الموناضه ديالها هي مع كوكا، ما نقول لكمش، غطلبوا السلامة وصافي، يا ربي معاها تحيد هذيك الموناضه ان شاء الله. كما قلت لكم هذا الطبق ان شاء الله غادي ندير لكم واحد الطبق كامل مكمول تيكون زوين هكا ان شاء الله. عرفتوا دابا اش نقول لكم، انا ما تنقولش ان الاطباق الصيفية، حنا راه حتى في البرد ولادي ما تياكلوش داكشي ديال، انا اللي عزيز عليا الطواجن وعزيز عليا داكشي انا مول الدار، فهمتوا؟ الاطباق تنديروهم على طول، غير هو في الصيف تيكون 100% وفي الايام الاخرى تيكون حتى 70 80%. هذا ما كان اخواتاتي، نتمنى يعجبكم. ها انتم معنا ان شاء الله مع الفيديو، مازال فيه ما يدار. الاخوات انتم كما تشوفوا الربيع نشف، عرفتو تنديرهم في بلاطوات وتنزلهم قريبه اللي هي حدا الشرجم فوق الماكينة الصابون تنحطهم. هانتوما كلشي تغسل ونشف ان شاء الله. دابا غادي نقطعهم. هنا كما تتشوفوا الحمص ما غاديش نفركوه البنات، كما قالت لي واحد المتابعة البارح ديالي، قالت لي واحد القضيه، قلت لها عرفتي تنخمم ليه، قالت لي اش غادي ديري، خليه هكا قسميه وديريه في الفريغو ملي تتجبديه من ال congélateur البنات. قالت لي قسمو، عرفتي وراتو ليا، قالت لي ملي تتجبديه من الفريغو، قالت لي غير تديري ليه بحال هكا تيمشي ويجيو. شوفوا البنات انا غنطيبو بقشورو اصلا ما عندهم ما تيطرى ليه، زوين ما فيا ما يبقى يفركم، ما نكذب عليكم حيت بزاف عليا. شنو نقول لكم، غنبقى جالسة ندير فيه. المهم غنطحنهم كل حاجة بوحديتها ونرجع معكم ديك الساعة ان شاء الله، نقادهم ونرجع معكم بلا ما نطول الفيديو. هما الزوينات انا ساليت، حيدت عليا واحد المسمار كما تنقولوا، واحد المسمار عرفتو تطرقوه ناري شحال تتفكوا. حيدت عليا واحد المسمار كما شفتوني. انا قلت لكم ما غنديرش بزاف ديال هذا الشيء، درت هنا 5 ديال les paquets معمرين بالربيع والمعدنوس، الربيع مخلط والكرافس، ولكن تنقول لكم ضروري في التدويره غادي نزيد واحد الحفلة ديال الربيع يكون جديد هو والكرافس، ضروريين غادي يتزادوا باش يخليو ديك الريحة كما تنقولوا، واكثر هي داك القزبر اللي تيكون مسبل زوين، ضروري نزيد، ما يمكنش ما نزيدش انا في التدويره، فهمتوا؟ هذه هي التطيبه الاولى. كما شفتوا هنايا الحمص والعدس درتهم في هادو البنات هما درتهم هنايا. الحمص حتى لما كاع ما خدمتي بهذا الشيء وبقى هذا الشيء راه تينفع في الكسكسو، في بزاف ديال الحوايج، عديسه، شليضه، بزاف ديال الحوايج ينفعنا فيه هذا الشيء. هذا ما كان اخواتاتي. الحمص كما قلت لكم يقدر نرميه هكاك، نقدر نفركو من نبغي ننزلو، راه دغيا دغيا تيتفرك ملي تيكون مجمد، دغيا دغيا تيطير ليه القشور ديالو في البلاصه، تحيدي طيري ليه القشور ديالو عادي، ونقدر نديرو هكاك ما عنديش مشكل. انا عزيز عليا هكاك البنات صراحة، بيني وبينكم انا تيعجبني الحمص هكا. وهذا ما كان، ما درتش. موالفه تندير ديك ال sachet اللي فيها العطريه والحيمه وهذه وهذه، ودابا ما درتهاش. صافي، غنخلي بحال هكا. مطيشه اصلا عندي واحد ثلاثة الساشيات ولا اربعة فيهم مطيشه نيت، درتهم قبل ما تغلى، ولكن دابا ضروري عاوتاني نجيب ندير شوية د مطيشات الحرير عاوتاني. نخلي هذوك، ماشي مشكل. غنعاود ندير عاوتاني واحد شوية د مطيشه هكا، كيلو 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 عاوتاني في وحده. وهنا معكم ان شاء الله بحول الله. نتمنى يعجبكم الفيديو ديالي ديال اليوم البنات، وتبارطاجيو وشاركوه. شاركنا معكم التحضيرات المسبقة ديال رمضان ديال كل سنه. الله يدخلوا علينا بالصحة والعافية وبالرزق والتيسير ان شاء الله. هذا الشيء اللي نتمناو لكم اخواتاتي، الله يسر الامور. البنات، الثومه ها هي كما قلت، وريتها، نسيت ما وريتها لكم حيت درتها، قطعتها هي الاولى، حيدتها وكنت درتها في الفريغو قبل ما ينشف الربيع. وانتم درت ليا هاد جوج القراعي ونص، هادو غيدوزوا ليا رمضان ان شاء الله بلا ما نبقى كل ساعة نقي نقي. المهم نتوما اي حاجة بغيتها باش بها شي حاجة تنديرها، راه زوينه. واكثر ملي تديروها، ملي تتخويو عليها الماء وتترقاد وتتعاودوا تطحنوها، راه تتحيد منها الجهد البنات، تتحيد منها الجهد. هانتوما، وهذا المعدنوس اللي شاط، حيدت شوية المعدنوس هنا درتو. هذا ما.